اخوان شوفوا معايا هذا المجور ديال الدجاج، الصراحة خدام ناضي. شوفوا معايا غير ديك الرويضه ديال الموتور، ها انت غتقطع ديك الجلدة الثانية اللي كيكون فيها السلك. شحال من واحد قال لي لا غادي يخرج السلك، مات السلك. ها انت ها هو السلك حيدناه. نعم سيدي، ها يبقى لي على راحتك. ها انت شوف، غتحيد داك السلك وتقسمها على تقطعها. شوف معايا، وديرها على شي خشبه هكا. الا كانت شي chandelle من الاحسن باش يجي داكشي متساوي مزيان. هو راه حط على ديك الخشبة شوية عوجه، تحط على شي خشبه شي chandelle تجي واعرة للدجاج. ها انت شوف معايا، اللي عنده الدجاج هكا بزاف ولا الحمام ولا بزاف ديال الاخر غادي يخدم ليهم. فكرة الصراحة ناضيه. شوف معايا، ها انت ضرب ليها خشيبات من الجنب. شوف كي جات، والله الا ناضيه خدامه 100%. صحاب العروبية وصحاب الحمام، البط اللي عندك راه خدام ليه. شوف ها انت شوف، ها هو يحط فيها العلف ديالهم. شوف معايا الدجاج داكشي ناضي، يا سلام. الخوت ما تنساوش متابعه.